تخرج تقدم لكم اي تيك باش تقعدوا ديما على باج، ما تفلتوا حتى نوفوتي تكنولوجيك وتكتشفوا لي ميور اكسبيريونس ديجيتال. معاك في التكنولوجيا، معاك في اللي تحبه. عسلامتكم، اهلا وسهلا بكم على قناه الحوار التونسي في موعد جديد مع اي تيك، اخبار تكنولوجيه جديده نحكيو عليها الجمعه هذه. باش نبداو بالجمعه اللي فاتت، اخر الجمعه اللي فاتت في الويكاند كان الموعد مع الدوره الاولى من تونيجيا جيم اووردز. لاول مره لا كوميونيتي نتاع لي جيمرز تتلم باش تعطي جوائز بالنسبه للناس الناشطين في الجيمنج. عندنا دي زونتربرونور، عندنا دي ديفلوبور، عندنا دي يوتيوبر، عندنا ناس يلعبوا مغرومين بالجيمنج يتلموا مع بعضهم نهار السبت اللي فات، ونحن زاد كنا حاضرين معهم. وهذا هو الروبورتاج اللي فيه حوصله كامله لليفينمون والحدث تونيجيا جيم اووردز. تابعوا معنا. على خطى جلوبال جيم جام، تونيزيا جيم اووردز هي الخطوه الاولى اللي رد الاعتبار الناس تخدم في الجيمنج وتبدع في المجال هذا اللي يلم اون كوميونيتي مغرومه باش تلعب، لكن زاده مغرومه باش تطور وتخدم وتخدم الناس. نهار السبت اللي فات كان الموعد مع تونيزيا جيم اووردز، حضور كبير في مقر لوتيكا وين برشا مغرومين حبوا يشاركوا في الحدث هذا. On a organisé l'événement Tunisian Game Awards اللي هي فيها 3 زاكس اللي هو الشوكيز والدي كونفيرونسيي جاونا من معناتها من سياتل، من المانيا، من فرنسا، من بولونيا، معناتها بليزيور دي سوسيتي كيما يوبي سوفت ولا جي تو اي ولا غيرهم. سينو الاكس الثالث اللي هو سيريموني دو ووردز اللي حبينا معناتها نلموا فيها لي كاتيجوري نتاع لي ديفلوبور دو جو فيديو، لي كوسبلايور، لي سبورتس واليوتيوبر دو جيمنج، لي زارتيست 2 دي ولي زارتيست 3 دي. خاطرهم الكل معناتها يخدموا مع بعضهم، سي كومبليمونتير الخدمه نتاعهم. بالنسبه للإديسيون هذايا سي كو حبينا جوست بروموفوار الكونسيبت هذايا بور لو دومين دو جيمنج et aussi la création de contenu. معناتها الخدمه الكل باش تكون على دوزيام ايديسيون مش البروميير ايديسيون. البروميير ايديسيون هي خطوه الاولى لازم تعمل، مي الخدمه الكل على دوزيام ايديسيون على خاطر الناس ولا تعرف شنو هي تونيزيان جيم اووردز باش تبدا من تو تخدم على الجو نتاعها بور لا دوزيام ايديسيون. الرسالة واضحة من واحدة من أكبر الكوميونيتي اللي تخدم على الجيمنج في تونس، تونيجين جيم ديفلوبرز، الاسوسيسيون هذه اللي شاركت وقاعدة تنشط أكثر في الكوميونيتي تاع لي جيمرز في تونس. الرسالة واضحة، هو إنه الدورة جاية باش تكون أكبر، والميساج واضح بالنسبة للناس اللي يخدموا على الجيمنج في تونس: اخدموا، طوروا لي زابليكاسيون، لي جو نتاعكم، اخدموا على الكونتوني، الجوائز والنتيجة تظهر في المستقبل. وتوا وقفه مع تيك نيوز فيها باش نحكيو على سامسونج اللي شات ارمان، فيها زاده باش نحكيو على الهواوي ميت 9 برو، لكن زاده باش نحكيو من تونس ايفينمون نظمته الوكاله الوطنيه للسلامه المعلوماتيه البارح وامتد حتى لليوم. تابعوا معنا تيك نيوز. نظمت الوكالة الوطنية للسلامة المعلوماتية لونسي الملتقى الدوري السابع للمهنيين في مجال السلامة المعلوماتية. الموعد مع الملتقى هذا انطلق البارح وتواصل اليوم الأربعاء في جامارت. لجورني سيبر سيكوريتي شهدوا السنة حضور أكثر من 300 مشارك، منهم مسؤولي السلامة المعلوماتية في المؤسسات العمومية والخاصة وخبراء مدقين من القطاع الخاص. الهدف من الملتقى السابع هذا، تلاحظ ان الملتقى السابع معناها ثم دوريه، نحاولوا يكون موعد نحكيو فيه بعض المشاكل وخاصه شو من التوجهات نتاعنا في المرحله القادمه. بين المحاور اللي باش نحكيو فيها اليوم 4 محاور ذات اهميه حسب تقديرنا لازم نحكيو فيها بالبدايه. هي سلامه البنى التحتيه الحيويه معناتها لي زورغانيزم انتيري فيتال. ما نعرفوا اليوم اغلب الهجمات اللي مثلا سيبرنيه ولا اللي عطلت بلدان على الصعيد العالمي كما اوكرانيا مثلا في ديسمبر 2015 ولا غيره، وقت اكثر من 200,000 منزل قعدوا من غير ضوء. معناتها نعرفوا انه اليوم وقت نحكي سلامه معلوماتيه ما نحكيش على البي سي وفيروس وغيره، نحكيو على هجمات
تنجم تعطل خدمات حيويه بالنسبه للبلاد. هذا بالنسبه للمحور الاول. المحور الثاني يهم سلامه المعلومه، ما ادراك ما سلامه المعلومه. نعرفوا انه برشا ناس ممكن يعمل في حساباتها انه وقت ناخذ انا برمجيات سلامه ولا تطبيقات سلامه انه كل ما متهني، لا، خاطر تنجم تكون ريسك زيرو، ما فماش الا حكايه 100% هذا سيكوريزي. خاطر ذاك علاش نحن ننصحوا مثلا نعطي مثال بالنسبه للطلبه، فما بالك بالنسبه للمجال المهني، انه ليله صلى الله مثلا باش يعمل هو البرزونتاسيون في السوتونس تاع بي اف نتاعو، يجي يضرب ما يقرا الرابور ما يقاش. دونك الفائده مش في الانتي فيروس والبي سي اللي نحطوا، لازم تكون ثم اليات اخرى نعمل سوفغارد نعمل حاجه. دونك هذا الجانب الثاني. الجانب الثالث ولا المحور هذا الثالث باش نحكيو على السيكوريتي ولا سلامه الخدمات ايجوف، معناها الاداره عبر الخط. هذا الجانب باش نعطيو فيه اليوم، باش نحكيو على ممكن تيماتيك ريلاتيفمون جديده ولا لازم نحكيو فيها، هي ليغوف سوفران. اش معناتها سوفرانتي نوميريك اليوم في المجال هذا. والحصه الرابعه نحكيو على الكاباسيتي بيلدينغ، على الاسبي سونسيبيليزاسيون فورماسيون، فين ماشيين، شنو السيتواسيون اليوم، شنو التوجهات بصفه عامه. الملتقى الدوري السابع للمهنيين في مجال السلامة المعلوماتية تواصل اليوم، وفي اليوم الثاني شهد 18 وركشوب قاموا بها المهنيين اللي حضروا في الموعد هذا. في العالم شركة سامسونج استحوذت على شركة أرمان في صفقة هي الأكبر اللي تعملها سامسونج خارج بلادها. الصفقة وصلت ل 8 مليارات دولار. أرمان هي شركة مختصة في ليزيكيبمون أوديو، وخاصة زادة معروفة بخدمتها على لي فواتور كونكتي. أرمان هي عبارة على جروب كامل يحتوي على شركات كيما AKG، أرمان كاردون، JBL، شتودر وكيو ان اكس. بعد بأيامات من كشفها على الفابلات الجديدة متاعها الميت 9، شركة هواوي بشكل مفاجئ كشفت أول الجمعة هذه على الهواوي ميت 9 برو. الفيرسيون هذه اللي كانت من المنتظر أنها تضرب في ميونخ نهار الكونفرنس وأخرت في الظهور. بالنسبة للكاركتيرستيك تكنيك بالنسبة للهواوي ميت 9 حسب الأخبار فإنه فيها دو كونفيغوراسيون فيها 4 جيجا دو رام، 64 جيجا دو ستوكاج، وان إكران كواد HD انكورفي، وفيرسيون واحدة أخرى فيها 6 جيجا دو رام، 128 جيجا دو ستوكاج، ونفس l'écran كواد HD انكورفي. بالنسبه للفيرسيون هذه باش تخرج مبدئيا في الصين في انتظار انها تخلط برشا بلدان في العالم في الاسابيع والاشهر الجايه. واحد من ابرز السمارت فون اللي ظهروا في اخر العام هذايا لو بيكسل فون نتاع جوجل. ان سمارت فون حكى على روحه بالكدا بالنسبه للديزاين وقوه لي كاركتيرستيك تكنيك والمصاوره نتاعو، لكن يظهر ياسر انه جوجل ما ركزتش برشا على حاجه مهمه جدا وهي السيكوريتي. اخر الاخبار تاكد انه لو بيكسل فون تمت القرصنه نتاعو في وقت قياسي، في ظرف 90 ثانيه تم البيراتاج نتاع السمارت فون هذايا. شكرا لكم على حسن المتابعة. نتقابلوا معكم ان شاء الله نهار السبت مع اخبار تكنولوجية جديدة كالعادة تقع على قناة الحوار التونسي. خليكم مع دقيقة اورانج. تحيات محمد علي السويسي، في الامان. اورانج تقدم لكم خدمات اورانج ريلاكس اللي يخليوك تطمن على سمارت فون ولا على التابلت كي تاخذهم من عند اورانج. لي سيرفيس نتاع اورانج ريلاكس هما الترانسفير دو دوني، l'extension de garantie, السمارت دو بري والكونسيي اورانج اكسبير. نبداو بالترانسفير دو دوني اللي كي تبدل تليفونك ولا تشري تليفون جديد يمكنك باش تنقل الريبرتوار وتصور وميم فيديوهات نتاعك اون توت سيكوريتي. وباش تتهنى على سمارت فونك ولا حتى على التابلت نتاعك تنجم تعمل لهم اكستنسيون دو غارونتي اللي تمكنك باش تصلحهم بلاش وحتى تبدلهم بلاش في بعض الحالات. وزيد على هذا كي تليفونك يبدا يتصلح اورانج تسلفك ان سمارت فون دو بري كامل مدة التصليح. ماذا امشي لأقرب بوتيك اورانج باش تلقى ان اورانج اكسبير ينصحك على السمارت فون ولا على التابلت اللي تناسبك. وزيد يوفر لك باك ديماراج اللي يمكنك باش تتمتع بتكنولوجيات سمارت فونك الكل ويعطيك معلومات على سيرفيس اورانج ريلاكس. معاك في اللي تحبه. كل اخبار تكنولوجيا اللي نجحوا نجاح نعاودوا نحكي عليه. هات نعملوا فكره. اورانج تقدم لكم اي تيك باش تقعدوا ديما على باج ما تفلتوا حتى نوفوتي تكنولوجيك.
وتكتشفوا les meilleures expériences digitales. معاك في التكنولوجيا، معاك في اللي تحبه.